السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ الامور هانيه؟ كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. لقيت بزاف ديال les commentaires ان الناس كيسولوني واش درتي العملية على القلب، واش درتي العملية على القلب، واش وقفتي الحمل. donc هذا الفيديو هذا غادي نهضر معكم مزيان وغادي نشرح لكم en détail ان شاء الله. كنقول الناس اللي ديما مدعميني، كنقول لكم شكرا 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 لكم من القلب ديالي. اي وحده كت partager قناتي، اي وحده كدير ليا ال like، اي وحده كتحط ليا commentaire، كنقول لكم الله يجازيكم بالخير، شكرا لكم بزاف. والناس اللي اول مرة كيشوفوا فيا، كنقول لكم مرحبا بكم عند اختكم هاجر. ما عليك غير تدخلي ونستقبلك بالحليب والتمر، وما تنسيش ديري ليا متابعه وواحد ال like. donc السؤال ديالنا غنجاوب لكم على بزاف ديال الاسئله، هي انك واش وقفتي الحمل؟ حيت انا حطيت لكم في الفيديو السابق انني غادي نوقف الحمل لان عندي العمليه. كاين بزاف الناس اللي كيقولوا لي شنو هي العمليه. يلا نمشيو نجلسوا ونشرح لكم en détail. الجو مزيان، شوفوا واحد الجو زوين، واحد المنظر رائع، وما كاين شي، ما كاينش زعما الصهد وما كاينش البرد. غادي نجلس معكم هنا شوية ونناقشوا ان شاء الله الموضوع، وغنجاوبكم على بزاف الاسئلة اللي كيطرحوا عليا. اول سؤال هي واش وقفتي الحمل؟ وعلاش توقفي الحمل؟ وشنو هي العملية اللي عندك؟ بالنسبة لعملية القلب اللي عندي عملية القلب انني عندي تشوه خلقي، انني تزاديت به و ماشي في والديا، يعني ماشي وراثي، غير انا تزاديت فيه. هو واحد العرق كهربائي اللي كيدير اللي كي يسرع دقه القلب، يعني هو اللي كيعاون ان دقه القلب يوصلوا ليا اكثر من 230. و puisque انا كل شهر كتجيني هاد la crise هادي، يعني خاصهم عندي عملية مستعجله. غادي تقولوا لي الاسئلة اللي كيطرحوا عليا هي وقتاش جاتك، وقتاش بديتي كتحسي بهاد الاعراض، وشنو هما الاعراض؟ من شهر 5 وانا كنحس ب la crise، شهر 5، 6، 7، 8، 9، وحنا دابا في شهر 10. يعني كل مرة في الشهر كنحس بديك الاعراض، كنحس ديك الاعراض. الاعراض شنو هما؟ هو ان dans un coup، يعني pouf، كنحس بدقة القلب كتسارع كتسارع، كتبدا sur place كتولي 120، 120، 140، 160، 180، 200، حتى كتوصل 230. يعني انا غير ديك 200 كنمشي كنجري المستعجلات. كنبقى مطويه على نفسي، التنفس ما كيكونش عندي، قليل. كتجيك شوية ديال الراس كيضرك، الدوخه، كيضرك صدرك، يعني كاين اللي كيغيب، كاين اللي هذا. mais الحمد لله، انا الصراحة حمدتك يا ربي وشكرتك، زعما ما وصلتش ديك الحالة اللي كيغيبوا فيها، mais كاين اللي كيغيب. صافي، يعني الطبيبة ديال القلب قالت لي انك خاصك ديري التحاليل. كما قلت لكم لقيت راسي حامله، هذه راه قلتها في الفيديو اللي فات، لقيت راسي حامله وداك الشيء. وقالت لي للاسف ما يمكنلكش تبقاي حامله، لان الا بقيتي حامله ما يمكنلكش دير العمليه، وال bébé ديالك غيخرج مريض، يعني غيكون حتى هو عنده. وشوف تشوف واش تبقاي حيه. علاش؟ لان ملي كتكوني حامله، الهرمون ديال الحمل كيزيد حتى هو يسرع في دقه القلب. يعني انا déjà عندي المرض، la crise كتجيني مرة مرة كل شهر، دقه القلب كتزيد، يعني الهرمون غادي يزيد اكثر واكثر. وخافوا على الحالة ديالي وخافوا على الحالة ديال ال bébé، يعني وما يمكن لهمش يديروا لي العملية وانا حامله، لان العملية كيكون فيها سكانير، كيكون فيها les produits، الادوية كتكون مجهده، كيكون فيها سميتها هذاك، المهم بزاف د الحوايج اللي غيأثر على ال bébé. donc قالت لي heureusement ان عندك الحمل ديالك. اللي سؤال اللي كانوا كيسولوني الناس هو شحال كانت عندك زعما في الوقيته؟ ما كانتش كاملة شهر، يعني الحمد لله كانت سهلة ان نوقفوا الحمل. واللي سميتو اللي كيسولوني بزاف الناس هي شنو هي ردة الفعل ديال الزوج ديالك فاش قلتي له انك غتوقفي الحمل؟ ماشي انا اللي قلتها له، قلتها له الطبيبه، وكان معايا في ديك الوقيته باش عرفت انا راسي حامله، يعني كان غيضطر انه يمشي معايا. normalement les rendez-vous كنمشي لهم بوحدي، ولكن لقيت اللي لقيت راسي حامله وعندي rendez-vous مع طبيبه القلب، مشى معايا باش يفهم بزاف د الحوايج. صراحة ما لقيتش مشكل مع راجلي. ما لقيتش مشكل، لان الحمد لله عطاني صداع بواحد الراجل اللي متفهم وولد الوقت وعارف بان الصحة ديالك هي الاولى. يعني عكس شي حد اللي يقول لك ولا خليها ولا ما تهداش، ربما هذا ربما هو ما صافي، هو السيد تبعي الطبيبه الاطباء قالوا لك لا ماشي في الصالح ديالك، risque ليك نتيا و risque ال bébé، صافي وقفي الحمل وديري العملية وان شاء الله غادي تكوني بخير. شكون اللي قال انني ما نقدرش نرجع لوليداتي نخلي الحمل؟ المهم بغيت انا ما بغيتش ندخل لكم في هذه الحيثيات لان الاعمار بيد الله. كنتمنى انكم تكونوا كتسمعوني مزيان لان كاين شي شوية الريحة. صافي قررنا انا والزوج ديالي اننا نوقفوا الحمل، ووقفناه الحمد لله بواحد الطريقة اللي سهله. خديت rendez-vous مع gynécologue، دارت لي الفحوصات، عطاتني واحد الدواء، واحد الكينه اللي فيها كينه وحده، ما يمكنليش نعطيكم سميتها لان داكشي ممنوع، تكون شي وحده قياس الخير بغات توقف الحمل ديالها ولا شي حاجة وتمشي دير هذا ونكون انا مسؤوله، ما نقدرش نعطيكم سميه ديال الدواء. عطاتني النهار الاول انني نشرب الدواء كينه وحده، هذيك الكينه كتوقف النمو، يعني كتوقف النمو ديال الجنين، وقالت لي غتسناي اما 24 ساعة اما 48 ساعة اللي بغيتي نتيا، اللي كتحسي به راسك، كنتي حاسه براسك مزيان ديري 24 ساعة، كنتي حاسه براسك بانك fatiguée وما قادراش الجهد خلي واحد 48 ساعة. انا درت غير 24 ساعة وخديت الكينه الثانية، ماشي نفس السميه، سميه اخرى. هذيك الكينه هي اللي كتجيب العادة الشهرية وما كيبقاش عندك الجنين. صافي تبعتها الحمد لله، كنت كنحس بواحد الوجع، كتعرفي الوجع بحال الوجع ديال الولادة، شوية ديال السخفه، بقيت غير جالسة في بلاصتي، يعني عانيت واحد شي شوية، ولكن الحمد لله يعني ما psychiquement ما، حيت هما قالوا لي تبعي مع psychologue ديري شي حصة ولا جوج، هذا قلت لهم ما زعما ماشي ما يستاهلش، ما محتاجاش، لانني انا عارفه راسي بان الصالح ديالي، الصالح، شوف الاطباء، شوف القوال فين واصلين، قلت عارفه بانني الصالح ديالي انا خاصني نوقف ال bébé. صافي دازت واحد السيمانة بخير على خير، عطاتني الطبيبة rendez-vous عاوتاني باش ندير les analyses باش تشوف واش ما بقاش عندي حتى شي حاجة واش هذا. عاودت رجعت عند الطبيبة لقيت صافي داكشي، وداكشي علاش مابقيتش كندوي لكم على الموضوع بصفة نهائية باش تنكمل étape par étape وانا معاكم. عاودت رجعت عندها دارت لي l'échographie، ما كاين والو، ما كاين حتى شي حاجه، الامور صافي. من بعد خدات لي rendez-vous ديال انني ندير العملية اللي عندي انا نهار اثنين، اليوم السبت، الحد اثنين عندي العملية مع 7 ديال الصباح. خاصني نمشي l'hôpital انني ما واكله ما حتى شي حاجة ومرتاحه، عطاوني سيمانه انني pas de stress، مرتاحه، ما معصباش، ما دايراش les efforts physiques، ناعسه مزيان الحمد لله، ناعسه مزيان، كلشي بخير. علاش؟ حيتاش بغاو المناعة تكون طالعه، حيت les analyses اللي كانوا ديك النهار فاش كنت حامله كانت عندي المناعة ماشي هي هذيك، ما مهم كان عندي التعب بزاف، هو راه جاي من الحمل وكانت فيا حتى المنزله. اللي كيسول على المنزله، المنزلة هي اللي كيكون فيك رواح، وكانت فيا الكحبه، يعني كان عندي التعب باين في les analyses. قالت لنا من الاحسن باش دوز العملية مزيانه خاصك ما تكونيش متعوبه، ما تكونيش stressée. واش انت مهيئه؟ واش انت مهيئه؟ كتقول لي هكا في التليفون، واش انت مهيئة صافي باغا ديري العمليه؟ كنقول لها انا باغا ندير العملية اليوم قبل ما غدا، لان franchement هذيك la crise اللي كتشدني ما كليتش باغاها تشدني هاد الايامات هادي. ملي كتشوفوني زعما في les réseaux sociaux عندي واحد الطاقه، واحد l'énergie، راني واقفة بسميتو بالادويه، ولكن ديك الادوية ما كتخادش مده طويلة لان كتاثر على الكلاوي، كتاثر على المعده، كتاثر على عندها اثارات جانبيه كبيرة عاوتاني، يعني ما يمكنش ناخذهم مده طويله. عطاوهم ليا غير هاد المدة باش ما يجي العمليه. انا شحال وحده كتشوفني في les vidéos هكا كتقول لك هذه هي اللي مريضه بالقلب، هذه هي اللي عندها العمليه، شو هذا شو هذا. ما كيقولوش تبارك الله، ما كيقولوش راه كتكابر، ما كيقولوش راه ما كتعطيناش الطاقة السلبيه. انا ما غاديش نبقى كل مرة نطلع لكم راني مريضه واني هذا، انا ما كنحملش نعطيكم الطاقة السلبية، وما كنقدرش نعيش مع انسان سلبي، وما كنقدرش نصاحب مع شي وحده فيها غير الطاقة السلبيه. انا كنت مصاحبه مع وحده شهرين ما كملتوش معاها. حياتها كامله، ديك الشهرين الو راني مريضه، الو دابزت مع امي، الو دابزت مع با، الو دابزت مع اختي، الو دابزت مع صاحب مع راجلي، الو راني مريضه، الو هذا، الو هذا. ديما كتعطيني الطاقة السلبيه، وانا من ديك النوع اللي كيجر الطاقة السلبية وكيجر الطاقة الايجابيه. يعني انا كنتي انتي زوينة كنتي زوينة وكنتي سعيدة وانا مصاحبه ما كنجر ديك الطاقة ديالك انني تا انا سعيدة وتا انا زوينة وتا انا وتا انا. وكنتي نتيا فيك غير الطاقة السلبيه، غير كتنقري، غير يائسه، غير هذا كنجر من عندك حتى داك الشيء. يعني القلب ديالي كيجر داك الشيء. علاش حبست معاها العلاقه؟ انا اختي راه 42 عام في عمري، غنكملها في شهر 12. فين باقي اختي نزيد شي problème ولا اختي نزيد شي طاقة سلبيه؟ اختي بارك عليا. داكشي علاش في les vidéos كتشوفوني انني ديما فرحانه، ديما ضاحكه، ديما هذا، حيت انا كنامن بديك الطاقه. كنتي انت ما كتامنيش بها اختي، انا كنامن شي، كنامن بجوج حوايج: اقداركم في افواهكم، يعني داكشي اللي كي كتنطقيه كيرجع ليك. مثلا انا غندير العمليه ما غتصدق لياش، وخفت ما تصدق لياش، وخفت يسكت ليا القلب، وخفتي انا وفيا ال tension وغادي ندير العمليه. ما تنساوش انا راه عندي مرض tension à vie وكناخذ عليه تا هو الدواء. يقدر vraiment يطرى لك شي حاجة في العمليه، وإلا قلت ان شاء الله العملية غدوز بخير وعلى خير وان شاء الله وغنرجع احسن من الاول وهكا، هادشي اللي غيصدق لك. يعني الاقدار ديالكم في افواهكم. انا درت هاد القضية في الحمل ديال سيد مو، ولدت عادية وقلت انا بخير على خير وغنولد بخير، وفعلا ولدت واحد الولادة سهله. كنتمنى لاي وحده، والله يفك حزامكم والله يعطيكم الذرية الصالحه، لان معايا متبعيني بزاف البنات مساكن ما عندهمش وليدات. كنطلب من ربي الحبيب انه يعطيكم الذرية الصالحة ان شاء الله، والله يسهل على اي وحده. وصافي، قلت لكم انا ما كنبغيش ن partager معكم داكشي الخايب. بحال دابا هاد العملية خاصني ضروري ن partager معكم، لان dernièrement في les réseaux sociaux ديالي اكتشفت بان كاين بزاف الناس كيعانيو نفس الحالات وما مشاوش يدوزو تابوناو معايا. يعني انا خاص بغاو يشوفوا شنو هما les étapes غندوز منهم، كيفاش غدوز العمليه، شنو من بعد العمليه، واش نجح ليا ولا ما تنجحش، كيفاش غنحس، واش غتجيني la crise ولا ما غتجينيش، واش. داكشي علاش هما متابونيين معايا، وإلا كانت شي وحده منهم بانوا في التعاليق. donc انا ضروري خاصني ن partager قبل من العملية ومن بعد العملية ان شاء الله. صافي البنات، هادشي اللي كاين. انا راه زعما متهيئه جسديا ونفسانيا معنويا، راني مهيئة ان شاء الله للعملية نهار الاثنين. surtout انا بحثت بزاف في العمليه، العملية ماشي صعيبه، لان طرحوا عليا بزاف الاسئله. العملية ماشي صعيبه، العملية سهلة ان شاء الله بجهة سيدي ربي. فيها ساعتين، من ساعة حتى لساعتين. كتدخلي كيقلبوا لك على العرق اللي فيه les appareils وداك الشيء، العرق اللي كيدير لك التيار الكهربائي، كيكويوه، كترتاحي واحد الساعة وهكا كيخرجوك وكيديروا لك المراقبة 4 ديال السوايع، واحد المراقبة انه واش القلب ما غتجيش ديك la crise، ان ما كاينش شي حاجه، اعراض خايبه، ما كاينش، كلشي بخير. الرجل ديالك ما حيت العملية كتكون من الفخذ، من جدة الفخذ، واش الرجل ديالك كتحرك، كلشي بخير. من بعد كتخرجي. يعني انا غندخل الصباح ونخرج في العشيه، ونصحتني الطبيبة انني السيمانة اللي من بعد اللي ما خاصنيش نتحرك، ما خاصنيش ندير des efforts، ما خاصنيش نهز حاجة ثقيله، ما خاصنيش ندير sport، ما خاصنيش نتمشى بزاف، ما خاص تفوت سيمانه. ديك الساعة قالت لي غتبداي ال sport ديالك العاديه، ولكن غتبداي petit à petit، ما غاديش تعطي المجهود من الدقة الاولى. الحمد لله على كل حاجه. شكرا لكم بزاف، وغادي نخليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. الله عليكم. كيبان ليا سيد مو مقابل معايا، ندخل نشوفو، راه 10 دقائق وانا كنهضر معكم ولا اكثر، معاه خوه، ولكن خاصني ضروري نبان له انا. بعدا راني فرحانة انني رجعت لكم لقناه اليوتيوب، حيتاش نتوما les fans ديالي الاولانيين، نتوما الاوالا، نتوما اللي بديت معاكم المسيرة ديالي في les réseaux sociaux وباقيين معايا. يعني راه من 2019 نتوما معايا وانا معاكم، مرة كنغبر عليكم، مرة ما كنغبرش عليكم. ولكن اجي نقول لكم واحد الحاجه، غير دعموني دعموني وشجعوني ان شاء الله باش ما نبقاش نغبر كاع بصفة نهائيه. وراجلي ها هو جا. الله عليكم، تهلاو لي فراسكم.